أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. وكذلك نجزي المحسنين. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك وغلقت الأبواب وقالت هيت لك وراودته التي هو في بيتها عن نفسه
الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي وغلقت الأبواب وقالت هيت لك وقالت هئت لك وقالت هئت لك وقالت هيت لك وقالت هيت لك. قال معاذ الله قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح